السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ كلشي بخير. بغيت نشارك معكم محل العبايات اللي متواجد juste كان بالضبط في السلام. كيف ما كتشوفوا هذا هو المحل. هانتوما كيشوا كتخليوها الفوق. كاين هاد مول بيجامات ميس غوز، كتجيو direct البنات. كتلاقاو المحل هنايا حدا السيد اللي كيدير جافادور. بالنسبة للمحل البنات كيف ما قلت لكم فيه عبايات، فيه خمارات، نقابات من الانواع المستورده والمحليه. كيف ما كتشوفوا كاينين موديلات غزالين البنات. هذا الموديل هذا بالنسبة للموديلات كاينين هادو اللي فيهم قطعه في الصدر، كيجيو بهذا ال volume هكا، كيكونوا واسعين. بالنسبة لهادو البنات راه فيهم من S حتى ل 3 X. كاينين 7 ديال اللوينات، كاين ال gris foncé، كاين الاسود كيف ما كتشوفوا البنات. كاين هذا اللون البنات، هذا ال camel فيه حتى هو من ال S. كلشي هاد الموديلات اللي كاينين من البنات في المحل فيهم من ال S حتى ل 3 X. كاين هذا الخزي هذا، كاين هاد الموديل البنات بالسروال كيجي large، السروال ديالو انا نوريه لكم. كيجي واسع البنات، داير بحال الشكل ديال صايه. هذا فيه اللون وفيه ال bleu marine، ما بقاوش فيه الوان اخرى البنات، هذا فيه غير بعض القطع. وهاد اللوينه البنات وداك الموديل اللي وريتكم في الاول، هذا فيه البيج ومخلط بال rose شوية البنات. حتى هو فيه من S حتى 3 XL البنات. هادو كيتلبسوا مع السبرديلات، كيجيو كلوش بحال هكا، كيجيو واسعين. فيهم البنات ثلاثة ديال اللوينات، كاين هاد اللوين وال bleu marine. وال gris حتى هما كيجيو غزالين في اللبسه. كاين البنات هادو، هاد الجليبات كيجيو واسعين اليدين، فيهم القب من اللورا البنات، فيهم ثلاثة ديال اللوينات. كاين هاد ال marron، وكاين الزرق، وكاين الموف. موديل اخر البنات كاين هذا كيمونو، كيجي بجوج ديال النقيشات. هذا كيتلاح على الا غدا شي عراضه ولا حتى على الكسيوه ولا المهم على حسب شنو كتلبسي البنات. بالنسبة لهادو فيه كميمات هكا عريض، كيجي بفصاله فراشه. هادو البنات كيف ما قلت لكم قربي باش يشوفوا، فيه جوج ديال هذا ديال النقيشات، كاين هذا وكاين هذا. هذا البنات فيه غير الاسود فقط. وكاين هذا الموديل فراشه بالصيف، كيجي غزال البنات في البيسه حتى هو. كاين هذا اللون وال bleu marine والبيج. وكاين هذا الموديل، هذا الموديل البنات راه وريته لكم في الانستغرام. اللي ما عندهاش الانستغرام تدخل دير حجابي بحجابي وغادي يخرج لها، راه كنحط كاع les modèles اللي كاينين. بالنسبة لهادو فيه لاستيك من هنايا، وفيه الحزام الا بغيتي تطلعيه من هنا، كيجي بحال الشكل ديال ال veste. لتحت البنات كيجي بحال الشكل ديال كسيوه، يعني كتستغلي الفوق، تقدري تستغلي الفوق بوحدو، تقدري تستغلي الكسيوه بوحدها. وكيجي من اللور، كيجي ساتر البنات من اللور. هذا البنات فيه 6 ديال اللوينات، قربي لي باش نوريهم اللوينات. كاين هذا البيج، وكاين الاسود، وكاين هذا الخضر هذا، وكاين ال gris، هاد اللوينه البنات البيض. بالنسبة للبنات هادو كيتلبسوا كيف ما قلت لكم، الا بغيتي كتلبسي كسيوه بوحدها، المهم كتستغليهم بجوج. هادو البنات le lin ديال l'export، يعني ديال برا ومصي يعني صيفي صراحة. موديل اخر البنات اللي وريتكم في الاول، هذا اللوين السابع كيجي حتى هو غزال واسع. كاين هذا اللون، وكاينين البنات كيف ما كتشوفوا كاينه عباءه الراس اللي كتحزم في الراس، كاينه اللي كديرها للخروج، كاين اللي كديرها للصلاة. هادو البنات بقاو فيها جوج ديال الالوان، كاين هاد الاسود وهاد ال rose.